السلام عليكم خوتي المغاربه، هذا ثاني فيديو على الحملة ديال المقاطعة. واخا الفيديو الاول تعرضنا فيه لمضايقات، ولكن ماشي مشكل، في وجه ولاد الشعب دايزه عواشر. وإلا لاحظتوا هاد الايامات المغاربة غير قطعوا حليب سونترال، ولا كلشي باغي يهضر على حقه، كلشي ولا مناضل، كلشي ولا كيفهم في السياسة. اجي هل تفكرون فيما افكر؟ ما يكونوا زعما دايرين لنا فهاد سونترال شي حاجة. ناري والمغاربة لا قاطعوا الماء ديال الروبيني غير سيمان، وليت كنخاف على بلاصتي معكم انا. سيدي علي للبيع، سيدي علي للبيع. كتشاهدوا دابا على الصورة اغنى قرابة في المملكة. والله اخوتي تفرحت حيت شفت اول مرة الشعب المغربي كيتفق على واحد الحاجة، ولكن كاين شي ناس معارضين هذا الشيء ما باغينش يكون، منهم فنانة، منهم رياضيين، وبزاف ديال المرتزقة. كان الشعب داير فيهم الثقة، ولكن دابا كلشي تفضح وكلشي تفرش وبان على الحقيقة ديالو. شوف سبحان الله، الملك ديال البلاد ملي كيبغي يخاطبنا في الخطابات ديالو سمع شنو تيقول. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله واله وصحبه. شعبي العزيز، شعبي العزيز، كتحس باللي كاين احترام متبادل، ماشي بحال واحد ما ساوي حتى شي لعبه في هاد البلاد كاين عند الشعب بالمدوخين. زيد هاك سمع، لا فرق بين الشمال والجنوب، ولا بين الشرق والغرب، ولا بين سكان المدن والقرى. ماشي لا فرق بين مدوخ ومدوخ، ولكن هاد البرلماني عنده الحق، حنا مدوخين اللي باقيين كنصوتوا على بحال هذا. واستمراريه بحال هاد الناس في المناصب ديالهم اهانه لملك البلاد، واهانه للشعب المغربي، واهانه للسياسة في هاد البلاد. اما هاد خونا اللي قال لك مقاطعه سونترال خيانة للوطن، هذا كنظن بانه خيانة للوطن. ما تبقاش تظن، ان بعض الظن اثم. خيانة الوطن هي دير يدك في جيب 30 مليون مغربي. هادشي كامل كتقولوه حيت الشعب اتفق وطالب غير باش تنقصوا له من الاسعار. كون طالبنا بحاجة اخرى واقيلا كنتو غتدخلوا علينا حتى للدار. عارفين هاد الحملة خلفت اضرار واضرار كبيرة، باش تعرفوا باللي نتوما بينا عايشين بعراق الفقراء. نهار اللي ما غاديش نبقى نضرب انا تماره غادي توصلك انت الحرارة. يا سلام، قطعنا عليهم ميمي غير سيمانه، داخو ولاو ينعشونا بالمضاويخ. غير بيني وبينكم هاد الزين كامل ونقولوا عليه مضاويخ، حرام هاد الزين كامل مقاطع سونترال وانا يدوز ليا. شكرا لطيفة رأفت على التضامن مع ولاد الشعب، شكرا بزاف لكاع الفنانين اللي وقفوا معنا النهار اللي احتاجيناهم. اما انت مومو شحال عطاك سونترال باش تقول على الابطال اطفال، ولكن انت معروف عليك ماشي راجل كي دار، ما عرفناش كي دار، باع ولاد الشعب مقابل اشهار. اما الفنانين اللي ما علنوش التضامن ديالهم مع الحملة عارفينكم، عزيز عليكم المرقه البايته، ما تنساوش راه ولاد الشعب اللي طلعوه. اما انت خي فلو اش جاب حمارتك الاسبوع الفرس، علاش كتسف ولاد الشعب؟ المخير ما نتسمو حتى بشكليت، كتبقاو تهضروا على المازوت، زادوا لنا في المازوت. تكمل شوية وجه الماء في الروبينيات غمدفق، الماء فين ما مشيتي تشرب. اش داك انت سيدي علي؟ اش داك تهضر على شي سيدي علي؟ انت ما عمر امك تشربتيه، اش داك انت سيدي علي؟ بغيت غير نعرف واش عندك النص في سونترال ولا شاري الاسهم في افريقيا ولا خالتك هي مولات سيدي علي، ولا درتي هادشي غير باش تشارى ديك حاجة اخرى، ديك اللعيبة ديال خالف تعرف. قلت ما فيها باس ندخل نسمع الاغاني ديالو، وكان عنده غير شي غنى مزيان ما يبقاش فيا الحال حتى لا قال هذيك الهضرة تجي معاه. داكشي اللي كدير اصاحبي راه ماشي راب، هذوك راه غير الاناشيد. ستر راسك اصاحبي، وجهك زرق من قدامي، نسبك واخا تكون واحد من la famille. الاخوان خليكم كيف ما نتوما، اليد في اليد، المقاطعة بديناها كاملين غادي نكملوها كاملين. تهلاو، انا مشيت، كان معاكم اكبر ضايق في هاد البلاد، ما كاين غير اتاي في البراد، حتى سونترال في الثمن تكاد. ما تخافوش، كنقولوا غير كلام الحق، حنا مع امهم تيبان الحق. تكون مغربي عايش داخل ولا مهاجر، حاصر ولا مفاصل، يعني ديما راجل. 30 مليون يقولوا باللي رجال قلال عندك، واش انت بصح راجل؟ لا لا حاشا، واش نسب الاصل اصل نقا.